والله لقد جاءني في مدينة المنصورة بعض أحبابنا في درس من دروس الخميس وفي زحام شديد كهذا، وإذ بمجموعة من الناس: يا شيخ لازم نسألك عن صحة حديث. قلت تعال تفضل. مجموعة من آبائنا الطيبين وإخواننا الفضلاء. قال: يا شيخ نريد أن نسألك، هل ثبت أنه صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب، كان لا يرد الدهن؟ قلت: نعم، هذا صحيح، كان صلى الله عليه وسلم لا يرد الدهن. فإذ بواحد منهم يقول لهم بلغة المصريين: مش قلت لكم عشان ما عدتوش تتلمضوا بعد كده معايا؟ وإذ بالآخر يرد علي ويقول: معلش سامحوني على اللهجة المصرية، يا شيخ ده كان حيموتنا النهاردة. قلت: لا في ايه، تعالوا. وجلست معهم: ايه الموضوع؟ فقال احدهم: هذا الاخ دعانا اليوم لطعام الغداء. هذه حقيقة ليست طرفة، دعانا اليوم لطعام الغداء. قلت: جميل، جزاه الله خيرا. قال: لا استنى يا شيخ، احضر لنا لية الخروف. هل تعرفون اللية؟ الشحم. قال: وحمره بالسمن البلد الجميل ووضعه على الأرز، وكان يقطع ويقول: كل. كان صلى الله عليه وسلم لا يرد الدهن. فالأخ مسكين، وأهل مصر حقيقة عندهم عاطفة جياشة ومحبة عالية لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فالأخ يقول له: أنت متأكد أن النبي قال كده؟ يقول له: والله حديث صحيح. فياخذ منه قطعة الدهن صلى الله عليه وسلم ويأكل حبا في رسول الله. وبعدين يعطيه قطعة ثانية، يقول له: مش قادر. يقول له: كان صلى الله عليه وسلم لا يرد الدهن، هترد السنة؟ يقول له: يا ابني انت متأكد ده حديث؟ قال له: نسأل محمد حسان النهارده. فأتوا ليسألوا. قلت: يا أخي سامحك الله، كان صلى الله عليه وسلم لا يرد الدهن، أي لا يرد الطيب. قال له: يا ابن الكلب، هتموتنا باسم النبي؟ والله ليس طرفة، سامحوني يعني على اللفظة، لكن واقع. هتموتنا